السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى عاملين فيديو حلو جدا كده، سهل وسريع وبسيط ومش مكلف واقتصادي كده، وهيعمل لنا شويه حاجات حلوه قوي. هنعمل فول، هندمس الفول، وهنعمل طعميه البيت الجميله كده اللي بيبقى طعمها وريحتها بتقلب الدنيا. إيه، حاجه كده حلوه جدا ومش هتكلفنا كتير، وهيقعد معانا ممكن يعني اسبوع كامل. مش هنشتري اي فطار من بره، مش هنجيب اي حاجه. نضيف طبعا، نظافة البيت مش محتاجة كلام يعني. اول حاجة انا احب انقع الفول بتاعي في مية سخنة، بحطه كده بنقعه في مية سخنة. والفول بتاع الطعمية بتاعتنا او الفول المقشور او الفول المدشوش على حسب ما كل واحد بيسميه، بننقعه في مية عادية خالص، وكل شوية برضو بنغير عليه المية. انا بنقع الفول عادي، الفول التدميس بنقعه بميه عاديه، بس لما يكون قدامي فتره طويله انا بحب انقعه مثلا من العصر كده، وابدا اولع عليه النار مثلا العشاء او بعد العشاء بشويه. بس انا كنت اتاخرت، فعشان كده نقعته في ميه مغليه، بيديني بقى النتيجه اللي هو بتاع النقع الطويل. وهتشوفوه بعد ساعه بالظبط من النقع بتاعه، هتشوفوه عامل ازاي. انما فول بتاع الطعميه ده لازم كل شويه نغير عليه لحد ما الصبح، يعني من بالليل لحد الصبح، ده احسن حاجة يعني. بصوا بقى الطريقة سهلة وبسيطة، مش هتاخد مننا اي مجهود خالص. بصوا، بعد ساعة من نقعة الفول حجمه تضاعف، اكني نقعاه مثلا يوم كامل، والمية بتاعته اللي هي الغامقة دي او البني دي نزلت منه خلاص. هغسله كويس جدا، وهنعمله بقى بطريقة حلوة جدا. هيطلع معايا الفول زي الزبدة كده، والمية بتاعته رايقة، وحباية الفول نفسها مش غامقة. هتشوفوا معايا بقى حاجة تحفة جدا، يعني يكاد تكون حاجة كده حصري ان شاء الله بإذن الله معايا. وكمان هنعمله في حلة، مش هنعمله في دماسة، عشان اللي ما عندوش دماسة ما يبقاش عنده مشكلة ويقول الفول هيطلع مش حلو مش مستوي هيسود زي ما بيقول. لا، هنعمله في الحلة اهو، بعد ما غسلنا الفول بتاعنا كويس جدا تحت المية الجارية كتير، يعني مرات كتير لحد ما المية بتاعته بقت بيضة تماما. هنزل بقى عليه بكمية مية كتير، يعني هملى عليه الحلة بتاعتي مية. وبعدين هنزل بقى بالمكونات بتاعتي او الاضافات اللي هتديله طعم حلو جدا. اول حاجه كده طماطمايه متقطعه، هنحطها بتدي برضو لون حلو، بتدي طعم حلو. وبصوا بقى الجديد معايا، هتبصوا هنحط ليمونه، هنعصر ليمونه، عصره ليمونه. العصرة الليمونة دي مع الحاجات اللي هنحطها بتخلي الفول يا جماعة والله بجد طعمه حلو جدا، وبيبقى الحباية بتاعته اكنك حاطة يعني زبدة. بجد جربوا الطريقة هتعجبكم قوي. بص، هنحط بقى عصرة ليمونة كده، ليمونة كبيرة كده حلوة. ما تخافوش خالص، الليمون يعني مش هيخليه ما يستويش، لا ده يستوي بالعكس اسرع جدا، والحبايه بتاعته هتبقى طريه جدا. هحط بقى كده يعني نص معلقه من البيكنج باودر، وهقلبه فيه هدوبه فيه. يعني هنحط طماطم، ليمون، عصره ليمونه، نص معلقه كده من البيكنج باودر، بجد بتخليه تحفه، وتخلي اللون بتاعه دايما فاتح، وما بيغمقش وما بيسودش ابدا مهما يقعد معاكي. والحبايه بتاعته كده بتبقى مستويه وبتبقى زي الزبده. وهنحط كده معلقه كبيره من الزيت. ما تستغربوش خالص من الوصفه دي ولا الحاجات اللي احنا حطيناها، جربوها وبعدين يعني احكموا عليها. انا من ساعه ما جربت الطريقه دي بقيتش اعمل فول غير بالطريقه دي، ودايما ناجح. بيفضل معايا الحبايه بتاعته طريه جدا، ما بيتجلدش ما بتسودش لحد اخر حبايه في الكميه اللي انا عاملاها. بص بقى، اول ما يبدأ يغلي بالطريقة دي هنهدي النار عليه خالص، يعني تبقى زي الشمعة كده. وهنسيبه بقى لحد ما يبدأ ان هو يتشرب كل السوائل اللي فيه. لما بنيجي بنزود عليه المية، بنزود المية تكون مغلية. لو حطينا مية ساقعة، المية الساقعة بتخليه يسود فعلا. بص، بدأ يشرب خلاص المية. بص بقى المية بتاعته لونها عامل ازاي، حاجة كده تحفة. وكمان لسه ما استواش ولا دخل حتى في سوا، يدوب يعني المية بتاعته بس نشفت. فهنزوده بقى زي ما قلنا مية مغلية، مش حتى ميه سخنه بس، لا ميه تكون بتغلي. ما ينفعش نحط ميه يا جماعه تكون ساقعه، عشان تاني ما تخليش الحبايه الفول تبقى سودة والميه بتاعته تغمق. بصوا بقى الميه بتاعته عامله ازاي تحفه. ولسه بقى لما يستوي هتشوفوه حاجه كده بسم الله ما شاء الله، يعني شكلها حلو قوي وتفتح النفس فعلا. بصوا الفول بقى بتاعنا هو شغال كده على نار هاديه خالص زي الشمعه، ولا حطينا عدس ولا حطينا اي حاجة خالص، ولا فول اللي هو الفول المتقشر، ولا اي حاجة. وهتشوف في الاخر النتيجة هتبقى تحفة.
بصوا بقى خلاص، هو كده خلاص يعتبر داخل خالص في السوا. الحباية مستوية كده ودايبة ومش مهرية. بصوا حاجة كده تفتح النفس والله العظيم. بيديكي طبق فول ما بتجيبوهوش يعني من احسن محلات، ما تجيبيش طبق الفول اللي انت بتعمليه في البيت. بص برضو كده انا المفروض ان انا هزوده برضو تاني مية مغلية، وهسيبه برضو يكمل التسوية بتاعته لحد ما يستوي على الاخر. خلاص بقى في الوقت ده لو عايزة تخلصي من القشر بتاع الطماطم خلاص ملوش اي لازمة. هي خلاص خد كل اللون وخد برضو الطعم منها، فخلاص ممكن تشيلي القشر بتاعه وتزودي بقى شوية مية، وهنحطه يكمل تسويته برضو. يعني هو كده خلاص قرب على التسوية. دي اخر مرة هنضيف عليه المية بتاعته. وبعدين مقياس السوا بتاع الفول مش بساعة معينة، بيبقى كده بالنظر وبعنينا. احنا بنشوف كل واحد على حسب نوعية الفول، لان نوعية الفول بتختلف، يعني انواع كتير جدا من الفول، وكل نوع بياخد وقت معين في يعني غير التاني. فاحنا كل ما احنا شايفين ان الفول لسه مستويش، المية بتاعته بتبدأ تنقص، بنزود المية وبنخليه لحد ما يستوي خالص. بصوا بقى لحد ما خلاص استوى معايا. بصوا الفول متماسك، حباية الفول زي الزبدة حرفيا، طعمها حلو جدا. والمية بتاعته كده لونها فاتح وجميل وحاجة كده بسم الله ما شاء الله. يعني انا نفسي بجد تجربوه. هي حاجة بسيطة وحاجة كده يعني مش صعبة، بس بجد التركات دي هتطلع معاكم الفول حلو جدا. من اول يعني حباية فول لاخر حباية فول هتعملوها هيفضل معاكم بنفس الشكل. بصوا شكله تحفة جدا ولونه فاتح حلو قوي. نيجي بقى بعد كده لعجينة الطعمية اللي احنا هنعملها. هنعملها بالكرات. بتبقى احلى طعمية اللي بتتعمل بالكرات الاخضر. يعني بتبقى تحفة جدا ولونها بيبقى فاتح وما بتسودش برضو ما بتغمقش زي اللي بنحط عليها كزبرة وشبت. لونها بيغمق، بتبقى لونها غامق شوية. بس لو مش متوفر برضو بتقضي الغرض وبتبقى كويسة. بس الكرات اصل الطعمية في الكرات مع البصل الاحمر العادي، مع فصين كده من الثوم، وبس كده. وبنضربها بقى في الكبة. ولو لقيناها يعني زي ما انا معايا كده كانت ناشفه شويه، بحط لها معلقتين اتنين بس كده من الميه تمشيها. وبضربها كويس جدا وبفرمها في الكبه، سواء في الكبه سواء في المفرمه بتاعه الطعميه اللي هي المفرمه الجديده، او المفرمه اللي هي القديمه اللي احنا بنعمل فيها البسكوت ده في العيد. احلى طعميه بتطلع منها. بصوا بقى خلاص انا عملت كده الطعميه بتاعتي وخلصت، وريحتها مش قادره اقول لكم. والله العظيم حلوه جدا يا جماعه بجد من غير مبالغه. الريحه بتاعتها كانت تحفه. انا مش بحط عليها توابل ولا اي حاجه غير الكميه اللي انا هستعملها او اللي انا هعملها، فبحط عليها التوابل بتاعتها. بصوا الجمال بقى بتاعها عامل ازاي، حلوه جدا ولونها حلو وريحتها حلوه، ومش قادره اقول لكم الجمال بصراحه. احلى فطار تعملوه من اللي انتوا عاملينه كده من ايديكم. حابين تفرموها زياده اكتر، حابين تخلوها خشنه اكتر، على حسب اللي يعني اللي انتوا بتحبوه. هاخد بقى كده كميه كده نعملها للفطار. وهحط عليها بقى، انا مش هحط توابل كتير، انا كل اللي هحطه شويه ملح شويه فلفل شويه كمون شويه كزبره صغيرين. وهديهم كده بيضه كده بتديها بقى طعم حلو، بتخليها كده هشه وطعمها حلو قوي وجميله. بص بقى حطيناها في الزيت بقى بمعلقه كده بشكل عشوائي، لان اللي بيبقى فيها بيض ما بنعرفش نشكلها بايدينا، بس البيضه بتديها كده طعم حلو وبتديها نفشه حلوه قوي. جربوها بجد هتعجبكم ان شاء الله. بصوا الجمال، اللون الذهبي التحفه ده، بتبقى كده مقرمشه من بره وطريه من جوه. والله بجد احلى طعميه اللي بنعملها في البيت، مهما نعمل من بره ومهما نجيب من بره ما بتبقاش بحلاوه البيت. ان شاء الله يا رب الفيديو يكون عجبكم، يعني تستفيدوا منه ولو حاجه بسيطه. ولو عجبكم الفيديو بقى تنسوش تشجعوني بلايك وتدعموني بالاشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس. وزي ما اتفقنا هنعمل فيديوهات اقتصاديه، فيديوهات حلوه نعمر بيها بيتنا ونملى البيت خير كده، ويبقى تلاجتنا عمرانه بالخير دايما يا رب. احنا وانتم يا رب تلاجتنا كده وبيتنا عمرانة بكل خير. اتمنى الفيديو يعجبكم، الف هنا وشفا على قلبكم دايما يا رب كده. ربنا يحسن ما بين ايديكم. مع السلامة.